ادخل جوه الجامع. يا عم رايح فين؟ مين هشمشم جوه بعد كده نخش الجامع. يا عم هو الجامع ده بتاع مين؟ يا عم هو كان فين؟ يا عم يا عم ادخل شارب خمره وسجاير ونفطر. يا عم هو بيدخل الجامع ده. انت مالك انت؟ ادخل. تعالى بس. ادخل انا ما يعني اخش شارب خمره كده. مالك انت يا عم؟ انت بتشتري بشرب ولا بتشتري بعمل؟ وانت يا عم هتجيب الفلوس يا عم. الله يغفر جميعا. يا عم ولا بيتكم ولا شاشه. انت مالك انت؟ ولا الشيخ هيقول على المفازون. يا عم ولا اي لا انا اعمل قاعد اعمل عالي صوت يا عم قدامي على راسك. انت مالك انت؟ ولو شارب الخمر. اقعد هنا يا شيخ قاعد استنى الروح. تعالى بس. بس بقى ايدك 3 مرات. لا ايدك 3 مرات. 3 مرات. بعد كده ممكن 3 مرات. مضمضة. الشيخ دخل الجامع شرب خمره ولف سجاير وكان بالسجاره. ليه وصل عن جهل؟ لا صح لا صح. طب مش معاك يعني. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ولا الضالين آمين. إنه كان توابا. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. كابتن قلت لي خليه يصلي او ينام في الصلاه. لا يا عم مش كده يا عم. لا اكيد مالوش قلب. قوم يا عم من نومك بنوم. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. كده الله سبحانه وتعالى يعني الإنسان هتأتيه المنية في أي مكان وكان هيموت بره، ولكن الله سبحانه وتعالى عندما أراد له بالخير